لعشاق خبزة البرتقال التونسية الزمنية اللي تعمل 66 كيف. ال recette هذية لو كانت تجربوها ما عادش تبطلوها، وزيد سهلة على الاخر. لهنا باش نحكروا بالكاس مش بالميزان، يعني اي امرأة تنجم تحضرها في رمشة عين. شوفوا لي اك ال texture، ما نحكي لكمش على الخفة والبنة مضمونة. هنا خذيت 4 كعبات عظم، زدت عليهم كاس سكر بما يقارب 250 غرام، sachet sucre vanillé، ويلا نمشيو نركضوهم حتى لين يولي double volume. نحطو شطر كاس زيت قطانية وكاس معبي عصير برتقال، ومن بعد باش نزيدو كعبة yaourt naturel، هذيك اللي باش تعطيني ال texture اللي انا حاجتي بها. خلطنا كل شيء، وقشره متاع كعبتين برتقال نرحيهم بالقدا ونزيدهم على هاك الخليط، راهو يعطي goût ياسر بنين. 2 كيسان معبين وشطر فارينه، ونزيدو sachet خميره متاع جاتو، وما ننساوش اك البرتقال اللي رحيناه. كل شيء مع بعضه. وال moule، انا خذيت moule عالي، ندهنوه بشوية زيت وفارينه وننفضوه ونحطوا الخليط. ديما نقول لكم ما تنساوش ال four، يلزمكم تسخنوه قبل ب10 دقائق على 180. نحطوها تطيب في عقلها، وماذا بينا لهنا باش تطيب نطيحوا 150، هذوما les astuces، ومن بعد نطلعوا لل 180 بعد ربع ساعه، تقعد لكم presque هكاك ساعة غير درج.